السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مطبخ أم ميرال. Moi ça va الحمد لله، نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. شراكم خياتي حبيباتي؟ نتمنى تكونوا bien، صحتكم لاباس، صحة فطوركم وصحة رمضانكم. اليوم جيتكم بفيديو جديد وروتين جديد. كنت حضرت لكم درت لكم البرغل على الطريقة التركية هكذا بالخضار، يجي ب la sauce حمراء، ودرت معاها الحوت مقلي عادي، ودرت لكم تحلية بزاف بنينه. Voilà، نبداو la vidéo تاعنا على بركة الله. كنت بديتها لكم بهذه التحلية اللي بزاف بنينه واقتصادية حبيباتي. كانت عندي هنا نص لتر تاع الحليب، درت لها زوج مغارف كبار تاع السكر، ندير لها مغرفه كبيرة تاع النشا، ونديروا لها حبيباتي كذلك نزيدوا عليها مغرفه كبيرة تاع الكاكاو البني الحلو. تقدروا تستعملوا هذاك المر على حسب le goût كيما تحبوا نتوما. Voilà، هذه هي. ونزيدوا عليها sachet تاع flan، درت انا choco كيما راكم تشوفوا، فرغوها كامل، ديروها وخلطوا بارد في بارد حبيباتي، ودوها فوق النار باش تغلي لكم وتخثر. راكم تعرفوا هكذا باش تعقد لكم، sinon راه فيها النشا ودرت لكم ال flan، راكم تعرفوا. تخلطوا، تحط تنحوش كامل يديكم من الفوق من التخلاط. Voilà، هكا تقعدوا تخلطوا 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 حتى يتواسى لكم، يغلي لكم كيما راكم تشوفوا، يبدا يغلي. تنحوه من فوق النار كيما راكم تشوفوا، وديروا عليهم مغرفه صغيرة هكذايا تاع الزبدة، وتزيدوا عليها مغرفه كبيرة تاع شوكولا، انا درت استعملت نوتيلا، وتخلطوا بال fouet très très bien هكذا حبيباتي حتى تذوب لكم هذيك الشيكولا. Voilà حبيباتي، من بعد تكونوا موجدين les verrines تاعكم اللي تفرغوا فيهم. انا les verrines تاوعي جاوني واحد الخمسة هكذاك، تفرغوهم حبيباتي كيما راكم تشوفوا، تخلوهم يقعدوا un moment هكذا حتى يجمدوا. و même temps حنا نروحو نديرو la crème chantilly. واش نسحقوا في la crème chantilly؟ عندي انا ما استعملتش بزاف، درت هنايا ربع كاس تاع الماء يكون بارد، وعندي لهنايا تقريبا نصف كاس تاع la chantilly. ديروهم حبيباتي. انا la chantilly كانت النوعية تاعها ماشي جيدة، c'est pour ça اللي ما طلعتليش. تحكموا بال batteur وتبداو تضربوا فيها حتى تطلع لكم. انا ما طلعتليش، نتوما استعملوا نوعية جيدة تطلع لكم، تخرج خير من تاعي. من بعد حبيباتي تزينوها كيما راكم تشوفوا. انا كنت زينتها هكذا بالمغرفه ودرت عليها هذيك الكرز تاع الفواكه تاع الكرز مجفف. Voilà، هذه هي، وخلوهم يبردوا باش العشية تلقاوهم واجدين في السهرة. من جهة واحدة اخرى حبيباتي كنت حضرت هكا خبيزه تاع الكوشة هكذايا، وجدتها ليه ليه ما صورت معاكم، خليتها تخمر. من بعد حبيباتي طيبتها هكذايا، تشهيتها والله. كنت حابة ندير في الاول مطلوع، من بعد قلت واش ندير، قلت هيا ندورها خبزه كوشة هكذايا نليكيدي عليا في ال four و ça y est. هذه هي، خليتها تخمر من بعد طيبتها. من جهة واحدة اخرى حبيباتي جيت نحضر معاكم البرغل على الطريقة التركية، هكذا يجيكم فلفل بالخضار وكامل. درت فيه، استعملت فيه الطرشي، استعملت فيه الطوماطيش والبصل حبيباتي. هذه هي. واش نحضروا حبيباتي؟ نبداو على بركة الله. نديروا هكذا مغرفه تاع الزبدة، نديروا لها شوية تاع الزيت، شوية تاع البصل كنت قطعته رقيق كيما راكم تشوفوا. بدل ما تقلى لي مليح زدت عليه واحد نص حبه تاع فلفل حلو طرشي كيما راكم تشوفوا. كيف كيف تخلو حتى يتقلى مليح يدخلوا الطياب، ديروا عليه واحد الحبة تاع طوماطيش تكون كبيرة كيما راكم تشوفوا، مقطعه صغير مربعات صغار، وتخلطوهم مليح مليح. تزيدوا عليها مغرفه تاع طوماطيش concentrée مصبره، شوية تاع فلفل الكحل حبيباتي، وتزيدوا ثاني كيف كيف ديروا لها شوية تاع العكري، شوية ما تكثروش les épices، هذا ما كان، وديروا الملح. وهذه هي. ديروا حبيبه تاع الجومبو اذا كان حبيتوا ديروا باش تعطيكم بنه على بنه هكذايا. انا درت حبيبه. كي ديروا الجومبو ما تكثروش الملح sinon يجيكم مالح. تخلطوا حبيباتي. من بعد انا كان عندي هنايا درت كاس، كيلت كاس هكذا باش رافقته مع الحوت، درت كاس تاع البرغل، حكمته شمختو غسلته، من بعد درتو يتقلى مع الخضرة تاعي. من بعد حبيباتي مرقت، كيما راكم تشوفوا كي مرقت عن كل كاس تاع برغل يستحق زوج كيلات ونص تاع الماء. من بعد حبيباتي تخلطوا كيما راكم تشوفوا، غير يرفد الغليه تنقصوا له à petit feu هكا، تنقصوا له والو، تغلقوا على الطنجره تاعكم وتخلوه، ما تخلطوش كامل فيه حتى يطيب. كيما راكم تشوفوا انا هنا كان عندي الحوت تاعي اللي كنت وجدته هكذايا. نتبلوه عادي. انا اليوم حبيت نقليه، درت له الملح حبيباتي، ديروا الكمون وديروا الفلفل الكحل، هذو هما الزوج توابل اللي يتمشاو مع الحوت بزاف بزاف. Voilà، comme انا ما حبيتش نبدل le goût تاع الحوت، سما درت غير هذو التوابل، ديروا شوية شوية sinon حيجيكم بزاف بنين كي تقلوه الحوت. Voilà، ديروا الملح كمية لاباس بيها، يعني قسمه يولي بنين، وتخلطوه هكذايا، تدخلوا له سمو. Sinon تحبوا، كاين اللي يحب يدير الثوم يقدر يحشيه لداخل، يدير الثوم شغل الدرسه ويحشيه في الوسمو تاعو هكذا، même هكا يجيكم بنين. نجيبوا لهنايا السميد رطب normal عادي، تكونوا سخنتوا الزيت حبيباتي. انا هنا كان قريب ياذن المغرب، sinon اني نوجد جري جري نقلي في الحوت ونوجد في الوسمو. Voilà، هنا راني نقلي في الحبيبات تاعي تاع الحوت كيما راكم تشوفوا، حمرته من جهتين كما راكم تشوفوا هكذا، جاكم يجي بزاف بنين. انا الصراحة يعجبني مقلي على كي ديريه في ال four. ولا هنا البرغل تاعي شوفوا اللي ينشف لكم، يدير كي شغل ثقب صغيرة، تعرفوا بلي c'est bon راه طاب. ورجع مفلفل كيما راكم تشوفوا، ما يجيكمش معجن حبيباتي، تبعوا كامل الخطوات. وكيما قلت لكم كل كاس تاع برغل يستحق 2.5 كيلات تاع الماء، وما تخلطوش فيه كامل. Voilà، كنت حطيته معكم هكذا في الطبيسي، وحطيت الحوت تاعي، درت عليهم tranche تاع القارص كيما راكم تشوفوا. وهذه هي النهار تاع اليوم، خفيف ظريف، راكم تعرفوا رمضان كيما راكم تشوفوا. Sinon نتوما قولوا لي واش راكم تطيبوا، واش راكم توجدوا، واش راكم ديروا. انا هذه هي، درت حاجة خفيفة ظريفة مع الشريبه، الله الله، التمر وراكم تعرفوا، اللحم الحلو، قازوز، وهذه هي. اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال. كانت حظ هذيك الخبزة تاع كوشة ما صورتهاش معكم، هاي كنت قطعتها جات خفيفة الله يبارك. ما بقى عليا غير نقول لكم ما تنساوش حبيباتي، اذا عجبتكم la vidéo تاع اليوم ما عليكم غير تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس هكذا باش يصلكم كل ما هو جديد. بقاو على خير خياتي وتهلاو في روحتكم، والى فيديو لاحق ان شاء الله. مع السلامه، باي حبيباتي. وهذه الكسرة اللي درتها خبزه برك.